السلام عليكم. السلام، هلا. شلونك ترى؟ الله يسلمك. طبعا هسه الساعة بيش؟ الوحدة الا خمسة. ايه. جبنا البيضة، جبنا الطاوة وجبنا الدهن. ايه. طبعا خليناها تقريبا صار 5 دقائق وهاي الساعة. بس افتح الرمز. أول مرة دهن. طبعا ما شاء الله السويت استلو جاب لنا خاشوقي. طبعا اليوم درجة الحرارة 50 مو لو تقريبا 50 49. ايه هم مطينا يمكن 49. يعني شوف هسه خلينا ايش قد يمكن 10 دقائق مو لو ربع ساعة. غير يعني يمكن 5 دقائق 10 دقائق. شوف شلون استوت البيضة. الله يساعد الشعب العراقي. طبعا ما شاء الله جاي هسه دم علينا شنو؟ يقول يا اخي هسه هذول الهند مو يعبدون الشمس، خلي يجون ياخذون ربهم. وعلي طبعا الله يساعد الشعب العراقي. هسه شوف هاي استوت. استوت. يا الله لسه استوت. حارة يا الشعب. طبعا هسه احنا فوق السطح وحاره يعني كلش، تقريبا درجه الحرارة 50 مو؟ يابا شو شنو هاي؟ ما شاء الله يعني بعد ماكو لا بعد ماكو لا طباخ لا حتى الغاز تقريبا بدون غاز، بدون غاز يريد يقلي بيض فوق السطح. اي.